faits montrent qu'on a un cas de viol parce qu'il y a la trace sur le monsieur, le causé sur le... Ça, on a tout ce qu'il faut pour montrer que voilà, il y a une culpabilité. سعد المجرد مغني وراقص وممثل وكاتب كلمات وملحن ومنتج موسيقى البوب المغربي. ترعرع وسط عائلة فنية، فهو ابن الفنان المغربي البشير عبدو والممثلة المغربية نزهة الجدراري. اشتهر بعد أن حطمت الأغاني ديالو بالدارجة المغربية أرقام قياسية في نسب المشاهدة على موقع يوتيوب. بدا المسيرة ديالو عام 2007 بعد فوز ديالو بالمرتبة الثانية في برنامج سوبر ستار. روحي ليك وعرفت طعم الدنيا بيك، مشيت خلاص وما قلت لي. غاب سنتين عن الساحة الفنية ورجع من بعد عامين بأغاني منفردة، كان أولها وعديني عام 2009، أغنية سالينا 2012، ولا عليك 2013، ثم فيديو كليب أغنية مال حبيبي مالو. وجاءت الانطلاقة الحقيقية بعد إصدار أغنية إنتي اللي تصدرت المرتبة الأولى لأشهر طويلة في كل أنحاء الدول العربية، ونجح المجرد في سنوات قصيرة بل في وقت قصير من التفوق والترشح وحصل العديد من الجوائز المحلية والعربية والعالمية، بالإضافة لعدة ألقاب أخرى أبرزها جوائز الموسيقى المغربية، جوائز أورد، جوائز الموسيقى العربية، الموريكستر وغيرها الكثير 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 الكثير. بعد كل هذا النجاح الغير مسبوق مغربيا وعربيا، وعلى بعد أيام فقط من أكبر حفل في المسيرة ديالو الفنية في فرنسا تيجري القبض عليه بتهمة الاغتصاب. واش هذا كان مجرد صدفة؟ واش فعلا سعد المجرد مذنب في قضية الاغتصاب، ولا تيدفع الثمن ديال الشهرة ديالو اللي تعدات كل الحدود وهو ضحية لمؤامرة محبوكة بإتقان؟ نحن لا ندعي أننا سنعطيك الحقيقة، ولكننا نفتخر بأننا غادي نوضعوك على الطريق الصحيح باش تكتشفها بنفسك. سعد المجرد نجح في تكسير الكثير من المعتقدات اللي كان يعتقد بأنها صحيحة، حيث أن الدارجة المغربية تنجح وتتكتسح بعد أن كان يعتقد لسنوات طويلة أنه باش تنجح خصك تمشي لمصر ولا للبنان وتغني باللهجة ديالهم. العرب بل الجمهور حول العالم يحفظ ويردد الأغاني بالدارجة المغربية التي قيل عنها بأنها صعبة ومستحيل أن يحفظها غير المغربي. نجاح عربي وبداية نجاح عالمي من المغرب ومن السوق المغربية، نسب مشاهدة غير مسبوقة، حفلات كبرى ناجحة بمصر، لبنان، تونس وغيرها من الدول العربية. صدقوا ان هي خدت رقم في الموسوعه بتاع الجنس دي ولا ايه؟ اعلى نسبه مشاهده في العالم في اول يوم، وده حدث قليل؟ لا، لانه كتب عنه في العالم كله، لكن عملت دويه للمغرب. مجموع مشاهدات في اليوتيوب الأول عربيا لحد الآن بأكثر من 1,800,000,000 مشاهدة، وهو بذلك تيتجاوز تامر حسني بأكثر من 500 مليون، وتيتجاوز محمد رمضان بأكثر من 600 مليون، وتيتجاوز راغب علامة وعمرو دياب بأكثر من 1,300,000,000، وتيتجاوز الدوزي وحاتم عمور بأكثر من 1,500,000,000. إذن نحن نتحدث عن أرقام كبيرة وصادمة، ونحن أمام ظاهرة فنية غير مسبوقة. غادي يقول البعض أن فنانون عرب سبقوا سعد المجرد في الانتشار العربي وحتى العالمي، خصوصا مغنيي الراي خالد ومامي. وهنا غادي نقول بأن كاين فرق كبير وشاسع، هو أن مامي وخالد كان موراهم شركات إنتاج ضخمة، ففي باريس تمكنت شركات الإنتاج الفني الفرنسية واللي معظم الأصحاب ديالها من اليهود اللي سبق ليهم وعاشوا في المغرب العربي من استقطاب المطربين ديال الراي كالشاب خالد والشاب مامي. وتيدير هذه الشركة المنتج اليهودي ميشال ليفي اللي طلق العديد من مطربين الراي، باستثناء الالبوم ديال سيلافي ديال الشاب خالد اللي نتجو المنتج المغربي العالمي رضوان، في حين ان سعد المجرد هو الاول والوحيد اللي غادي يحقق شهرة واسعة بانتاج شخصي، اعيد بانتاج شخصي، وهذا في حد ذاته انجاز غير مسبوق وصعب ان يتكرر. اذا احنا فعلا امام ظاهرة فنية استثنائية بكل ما للكلمة من معنى.
هنا فنانون كثار خصوصا المغاربه لانهم معنيون بموضوع الدارجه المغربيه غادي يحاولوا تقليد سعد المجرد في الايقاعات ديال الاغاني ديالو، وخصوصا اغنيه المعلم اللي حطمت كل الارقام القياسيه وسيطرت على العديد من الاسواق الفنيه منها السوق المصريه. الفنانون الاخرون غادي يحاولوا التقليد ديالو حتى في الظهور وفي اللبس من خلال تقليد القبعه اللي كان تيرتديها والاكسسوارات اللي كان تيتميز بها، وغادي يحاولوا كذلك التقليد ديالو بالتوجه للسوق المصريه باغاني مغربيه وعقد مؤتمرات صحفيه ولقاءات تلفزيونيه. لكن رغم اننا نقدر نعتبرهم حققوا نوع من النجاح الا انهم بعيدين جدا عن ما حققه المجرد من نجاحات ونسب مشاهده وسهرات ضخمه على المستوى العربي. 26 اكتوبر 2016 غادي يتم توقيف الفنان سعد المجرد بالعاصمه الفرنسيه باريس من طرف الشرطه الفرنسيه بتهمه الاعتداء بالضرب ومحاوله اغتصاب فتاه فرنسيه تدعى لورا بريول في فندق ماريوس باري شانزليزي اللي كان يقيم فيه، وغادي تسجن لمده تقارب 6 اشهر على ذمه التحقيقات بالسجن الاحتياطي. وخلال هذه الفتره اللي كانت الفتاه تدعي بانها في حاله نفسيه صعبه وما كانتش تحضر الجلسات ديال التحقيق، شوهدت عدة مرات وهي تتخرج وتتسهر وتتمرح، حتى أن في إحدى المرات تشاجرت مع مغربيتين كانتا في نفس المكان اللي تتواجد به. وهذا تيطرح أكثر من علامات استفهام، حيث أن القضاء قبض عليه وسجنه بسرعة الطائرة في حين خلاه في السجن وبدأ التحقيقات بسرعة السلحفاة. زعما حنا كنتكلموا عن دولة عظمى خاصها تتحرى وتتحقق عاد السجن. خلال القضية تقدمت شابة فرنسية أخرى من أصول مغربية في فبراير 2016 بدعوى اغتصاب ضد المغني. صرحت أنها تمت في ربيع 2015 في مسقط رأسها المغرب أثناء قضائها العطلة رفقة عائلتها في العاصمة الاقتصادية الدار البيضاء. زعما هذه اغتصبها سنة 2015 وغادي تستنى حتى ل 2016 تيشدوه الفرنسيين ويحطوه في السجن، عاد غادا تجي هي وتقدم شكوى هكاك بدون دليل بدون أي حاجة. وهنا بدأت القضية تثير علامات الاستفهام ومن يقف وراء ذلك. 26 غشت 2018 غادي يجرى توقيف سعد المجرد احتياطيا من طرف شرطه سان تروبي الفرنسيه بتهمه ارتكاب افعال تنطبق عليها وصف الاغتصاب في منتجع سان تروبي اللي كان تيقضي فيه العطله ديالو الصيفيه، بعد شكايه قدمتها امراه مجهوله قبل ان يتم اطلاق سراحه من قبل قاضي التحقيقات الثلاثاء 26 غشت 2018 بعد تضارب اقوال المدعيه والمتهم والشهود بكفالة مالية قدرها 150 ألف أورو أي أزيد 160 مليون سنتيم، مع وضعه تحت المراقبة وعدم السماح له بمغادرة البلاد. يعني القضاء لقى تضارب في أقوال الضحية والشهود ومع ذلك لم يعاقبهم، بل عاقب سعد المجرد اللي رغم خروجه من السجن إلا أنه ممنوع من السفر، ممنوع من التحرك إلا بإذن الشرطة، ممنوع من عقد لقاءات صحفية، ممنوع من البرامج التلفزيونية، ممنوع من إحياء سهرات. يعني بالدارجة المغربية محطوط في الثلاجة. وهنا تنطرحوا علامات الاستفهام، من له مصلحة في تجميل سعد المجرد؟ ما الذي أزعجه هذا المغربي اللي تعدت النجاحات ديالو كل الحدود؟ البعض غادي يقول بان القضاء الفرنسي ما معاش اللعب وما تيتساهلش في قضايا الاغتصاب، واوروبا بصفه عامه ديما تجي من جهه المراه وحقوق المراه. اجي نشوفوا هذا القضاء كيفاش تعامل مع قضايا مشابهه وقعت على التراب الفرنسي وكانت فيها ادله اثبات قويه بكثير على الحاله ديال سعد المجرد. المغني الامريكي كريس براون اعتقل بتهمه الاغتصاب وانتهاك التشريع حول المخدرات. الشابه اللي قدمت شكايه ضده قالت بانها بقات معاه في نهايه المطاف بوحده وما ترددش في الاغتصاب ديالها، ومن بعد تعرضت للاساءه من قبل الصديق ديالو والحارس ديالو الشخصي. يعني القضيه فيها 3 ضد بنت، يعني خاص تحقيق اللي غادي يتطلب وقت كثير للتحقق من الوقائع. في نظركم شحال جلس كريس براون في الحبس؟ 0 يوم، لانه بعد ساعات قليله أفرج عنه وغادر فرنسا وطوي الملف دون تحقيق دون متابعة. بل أكثر من ذلك قام المغني بسب المدعية ضده علنا على حسابه على الانستغرام. Des preuves accablantes, pas en tout cas de viol, mais les faits montrent qu'on a un cas de viol parce qu'il y a la trace sur le monsieur, causé sur sa partie faux pour montrer que voilà, il y a une culpabilité.
Saad El-Mjarrad, où on n'a aucune preuve. On voit une injustice flagrante, comment c'est traité et tout ça. Donc l'attente dure un peu plus. On cherchait à le sortir de là, alors qu'il est innocent, il n'y a aucune preuve. On a juste, c'était ITT de 2 jours, alors que Saad El-Mjarrad, il n'y a aucune preuve et il est détenu. C'est la politique de la justice à 2 vitesses. Je suis désolé, mais c'est comme ça. D'artistes français qui étaient empêtrés dans des affaires où on avait des preuves accablantes contre ces artistes et n'ont pas fait un seul jour de détention. Luc Lahaye aussi, chanteur français accusé de corruption de mineurs. On avait les preuves, toutes les preuves imaginables, mais il n'a pas fait un seul jour de détention. قضية ريبيري وبنزيما اللي اتهمتهم فتاة قاصر، الفتاة موجودة والشهود كاينين حتى هما اللي أكدوا الحديث، يعني أخطر بكثير من قضية سعد المجرد، وتنهضروا على فتاة قاصر لكن ما تسجنوش ولو لدقيقة واحدة، بل كانوا تغيبوا حتى على الجلسات بسبب التزامهما مع النادي ديالهم. وهناك حالات كثيرة مشابهة تتعلق بحالات اغتصاب تهم فيها شخصيات معروفة فنانين لم يسجنوا ولو لدقيقة واحدة على التراب الفرنسي. قضية الشرطيين مثلا الفرنسيين اللي اعتدى على سائحة، أشارت وثيقة قدمت للمحكمة أن هناك أدلة على وجود الحمض النووي الخاص بالشرطيين على ملابس الضحية الداخلية، كما أن الفحص الطبي اللي تجرى بعد أن رفعت الدعوى القضائية أظهر أنها أصيبت بكدمات في عدة أجزاء من جسدها، ورغم ذلك تُبع في حالة سراح ولم يسجن ولو ليوم واحد. بل أكثر من ذلك، دابا حسب القضاء الفرنسي قضية سعد المجرد لا زالت مفتوحة، يعني لم يصدر حكم نهائي لا بالبراءة ولا بالإدانة، ومع ذلك تقوم إحدى كبريات القنوات الفرنسية ببث برنامج في وقت الذروة بفرنسا بعنوان نجم ومغتصب. Viol. Mis en examen par la justice française, le chanteur a perdu beaucoup de ses soutiens, mais pendant longtemps, il aurait été protégé par les plus hautes autorités du royaume marocain. Il s'agit de Saad El-Mjarrad, un chanteur marocain, une superstar au Maroc, mais aussi dans tout le Moyen-Orient. De Tunis à Dubaï, de Ramallah à Marrakech, ses concerts font toujours salle comble. Une popularité qui lui vaut aujourd'hui le statut de petit prince de la pop arabe. Il est placé en détention provisoire à la mi-septembre. Une mesure extrême selon son avocat, Jean-Marc Fédida. Continue à mettre de la musique, à danser, à rigoler. Et d'un coup, on s'est embrassé volontairement. Et il a voulu me réembrasser. J'ai tourné la tête à ce moment-là et... Pardon. 4000 places avaient été vendues pour un show géant au Palais des Congrès. Une première pour un artiste marocain. Il a pris ma virginité et pour cette raison, je ne peux pas parler. Je pense au suicide parce qu'il m'a détruit et a détruit ma vie. Perdu beaucoup de soutien. Maître Dupond-Moretti ne le représente plus. Et au Maroc, comme dans l'affaire Weinstein, un collectif a créé un hashtag. Mazaktash. En français, je ne me tairai pas pour dénoncer les violences faites aux femmes. يعني القناة صافي حكمت عليه مغتصب والقضية لا زالت بين يدي القضاء. الأمر غريب جدا وعطات حيز للفتاة اللي اتهمته تهضر بحرية وتقول اللي بغات وتبكي وتسيل الدموع دون احترام لحق الشخص في الرد وهو حق إنساني كوني ودون احترام للقضاء الذي يسير بسرعة السلحفاة ولم يقل كلمته بعد. وهذا ما يسمى في علم الإعلام السمعي البصري بتقنية القتل المعنوي لشخصية عامة، وتيكون الهدف منه تسخير الآلة الإعلامية لإقناع الرأي العام بأن شخص مذنب أو مسؤول عن فعل ما. وهنا علامات الاستفهام تزيد تكبر ونظرية المؤامرة تطفو على السطح. وباش نكونوا موضوعيين وصريحين ومن وضع القضية تحت مجهر التحليل العلمي والمنطقي تتبين أن سعد المجرد كان فعلا في حالة فساد، والفساد يعاقب عليه بشدة في السعودية ملي كانت السعودية، أما دابا غير الله يدير الخير وصافي. يعاقب عليه بشدة كذلك في إيران تحت حكم الخميني، ويعاقب عليه بدرجة أقل في البلدان العربية، بينما في أوروبا يوجد ما يسمى بالحرية الجنسية أي لا عقوبة على الفساد. أما تهمة الاغتصاب فهي ضعيفة جدا ولا توجد أدلة قوية،
كل ما يوجد هو تحقيق بطيء جدا يثير الاستغراب والدهشة، وتعامل مع القضية مختلف تماما عن التعامل مع قضايا كانت أكثر خطورة منها. إذن سعد المجرد يدفع ثمن شيء آخر. هنا توجد عدة احتمالات لن نخوض فيها، لكن أترك لك أنت أو أنت أن تستنتجيها بنفسك أو أن تستنتجها بنفسك، لأننا لا ندعي أننا نعطيك الحقيقة، بل نفتخر بأننا نضعك على الطريق الصحيح لتكتشفها بنفسك.